خدام في l'événementiel وبغيتي clients كثر يجيك من الانترنت، تبع معايا la vidéo وخليك حتى الاخر، حيت غنعطيك واحد le bonus اللي غينفعك بزاف. النصيحة الاولانية هي بين راسك اكثر. la visibilité مهمة بزاف، حيت قد ما شافوك الناس، قد ما عرفوك، قد ما تاقوا فيك، قد ما غيبغيو يخدموا معاك. النصيحة الثانية هي la rapidité و la réactivité في les réponses. ما يمكنش واش واحد ال client صيفط لك un message وانت مجاوبو على يومين، c'est normal غادي يمشي يقلب على راسو بلاصة اخرى. داكشي علاش مهم بزاف، parce que قد ما جاوبتي دغيا، قد ما تقدر تسني معاه دغيا، قد ما غتقدر انك تربح معاه فلوس دغيا. النصيحة الثالثة اللي هو le bon rapport qualité prix. الثمن ديالك يكون موالم مع داكشي اللي كتقدم كخدمة او لا produit. شوف، ماشي مشكل انه يكون الثمن ديالك طالع، ولكن غير برر هذاك الثمن، ça veut dire بين الخدمة ديالك والناس ما غاديش يتشطروا معاك اذا كانت الخدمة ديالك كتستاهل داك الثمن. ودابا مع البونوس اللي هو mariage pour new business، تقدر تبان اكثر، تجيب clients اكثر، وتسني des deals اكثر، و même temps تولي تربح ساعات كل سيمانه à travers l'organisation اللي هي simplifiée في l'application. داكشي علاش بدا l'utilisation ديال mariage pour you دابا، واستعمل هذاك les conseils اللي عطيناكم كاملين، ورد عندنا في ال bye.